السلام عليكم. في أواخر القرن التاسع عشر وأوائل القرن العشرين، كانت الإمبراطورية اليابانية تقوم بعملية توسع سريع في المحيط الهادي وفي قارة آسيا، يغذيها الاقتصاد العسكري الإقطاعي الناتج من عملية التحديث اللي كانت قائمة في اليابان في هذا الوقت. خاضت اليابان حرب مريرة مع روسيا للسيطرة على منشوريا وضم كوريا كلها قبل الحرب العالمية الأولى، وأعطى اندلاع الحرب العالمية الأولى لليابان فرصة مثالية للتوسع بشكل أكبر. في الحرب العالمية الأولى قامت اليابان بعمل تحالف ضد ألمانيا من أجل السيطرة على المواقع الألمانية في المحيط الهادي، والأمر ده جعل من اليابان القوى المهيمنة في شرق المحيط الهادي، ومع اتساع دائرة نفوذها من البر الرئيسي الآسيوي إلى منتصف المحيط الهادي. وللحفاظ على هذا النفوذ مرت اليابان بتوسع صناعي سريع، حيث نمت من دولة إقطاعية بدائية من الناحية التكنولوجية إلى أن أصبحت تمتلك ثالث أكبر بحرية في العالم بعد الولايات المتحدة الأمريكية والبحرية البريطانية فقط. ومع رغبة اليابان القوية في التوسع وسيطرة الولايات المتحدة الأمريكية على الفلبين وهاواي، وسيطرة البريطانيين على ملاوي وبورما البريطانية، كان الصراع حتمي، وكان التوتر في المحيط الهادي يتزايد بسرعة. وفي 27 سبتمبر 1940 دخلت اليابان في تحالف مع ألمانيا وإيطاليا، والأمر ده كان تحذير واضح للأمريكان: ادخلوا الحرب في أوروبا وهتواجهوا حرب مريرة في المحيط الهادي. وكرد على هذا التحالف قامت الولايات المتحدة بنقل أسطولها في المحيط الهادي من كاليفورنيا إلى بيرل هاربر في هاواي. وفي يوم 7 ديسمبر سنة 1941 وجد الجنود الأمريكيين المتواجدين بقاعدة بيرل هاربور في هاواي وجدوا أنفسهم في مواجهة أسراب من الطائرات اليابانية اللي شنت هجوم مباغت على المنطقة، متسببة في مقتل أكثر من 2000 جندي أمريكي. حاولت اليابان في يوم 7 ديسمبر سنة 1941 القضاء على البحرية الأمريكية في المحيط الهادي بضربة واحدة. معركة بيرل هاربور كانت مجرد إعلان من اليابان للعالم الغربي إن اليابان قوة لا يستهان بها. في اليوم ده شاهد أغلب العسكريين الأمريكان لأول مرة في حياتهم المقاتلة اليابانية الرئيسية ميتسوبيشي زيرو، اللي أنتجتها مؤسسة ميتسوبيشي للصناعات الثقيلة خلال هذا الهجوم اللي أقحم بلادهم في الحرب العالمية الثانية. في الشهور اللي سبقت هجوم بيرل هاربور حققت الطائرة ديرو بفضل فعاليتها وسرعتها سمعة جيدة لتلقب بالمقاتلة التي لا تقهر. وكمان أثارت هذه الطائرة اليابانية قلق المسؤولين الأمريكان عقب توجيهها لهزيمة قاسية لعدد من أفضل الطيارين البريطانيين في أحد المعارك الجوية فوق سريلانكا خلال شهر إبريل سنة 1942. سلاح الجو الياباني كان عنده واحدة من أفضل الطيارات المقاتلة في العالم في وقتها، وهي الطيارة 0A6M من تصنيع شركة ميتسوبيشي. تم تصميم الطائرة 0A6M من قبل فريق تحت إشراف مهندس الطيران الشاب اللامع جيرو هيروكوشي. عندما أعطت البحرية اليابانية لشركة ميتسوبيشي أوامرها بالبدء في تصميم الطائرة زيرو، طلبت إن المقاتلة الجديدة تقوم بتخطيط مسافات شاسعة من المحيط الهادي، وإنه يكون لدى هذه المقاتلة معدل صعود سريع لضرب القاذفات المهاجمة قبل أن تصل إلى أهدافها، بجانب إن هذه الطائرة الجديدة تكون مقاتلة تتمتع بقدرة فائقة على المناورة. في مقولة شهيرة بتقول إن المحرك يصنع الطائرة. في أواخر الثلاثينيات من القرن الماضي لم يطور اليابانيين سوى محركات
تصل قوتها من 800 إلى 1000 حصان مع إمكانيات نمو قليلة. في الوقت ده كان المصنعين في أمريكا وبريطانيا وألمانيا بيستخدموا محركات تتراوح قوتها من 1200 حصان إلى 2000 حصان. لذلك احتاج المهندس هيروكوشي إلى جعل الطائرة زيرو الجديدة خفيفة جدا. الأمر ده أرعب بعض المهندسين التقليديين. اشتكى أحد المهندسين اليابانيين من هذه الفكرة، وعندما طلبت القيادة اليابانية منه لاحقا تحديد نقطة ضعف الرئيسية في الطائرة زيرو A6M قال إنها مليئة بالثغرات. كما أقنع جيرو هيروكوشي البحرية اليابانية بتغيير معايير الحمولة النهائية للعديد من المكونات اللي لم يعتبرها حاسمة. نتيجة لذلك كانت الطائرة زيرو A6M أسرع مقاتلة ذات محرك بقوة 1000 حصان تم إنتاجها على الإطلاق. العنصر الأثقل في أي هيكل طائرة هو الجناح الرئيسي. قام هيروكوشي بتخفيف جناح الطائرة زيرو بنسبة 30% باستخدام سبيكة جديدة من الزنك والألومنيوم تسمى سوبر ألترا دور ألومين. اعتقد المهندس هيروكوشي أن الدروع غير ضرورية في تصميم جسم الطائرة، لأنه كانت لديه قناعة أنه من الصعب إصابة الطائرة بسبب خفة التصميم وسرعتها العالية. قامت معظم الوحدات القتالية أيضا بإزالة أجهزة الراديو الخاصة بالطائرة لتوفير وزن إضافي. ونظرا لأن جهاز الإرسال والاستقبال الياباني كان رديء الجودة، ترك الأمر ده الطيارين اليابانيين غير قادرين على تحذير رجال الأجنحة من الهجمات المفاجئة، ولم يتمكنوا من تنسيق هجماتهم إلا بإشارات يدوية من حين لآخر. كانت أجنحة الطائرة ديرو A6M كبيرة وقوية، وده كان مفيد جدا في المناورة منخفضة السرعة، ومنح الطائرة معدل دوران مذهل، لكن كان من الصعب جدا انحرافها عند السرعات العالية. وفي شهر يونيو سنة 1942 اتخذت اليابان قرار غريب أثار ذهول الأمريكان، فبدل التركيز على معركة ميدواي اللي كانت على وشك الحدوث، هجمت اليابان جزر ألوشان الأمريكية، واللي كانت تبعد نحو 1000 ميل عن ألاسكا. وهنا بيظهر دور الصدفة في تغيير مجرى التاريخ. وبسبب هذا الهجوم الغريب تحدث المحللين الأمريكان عن خيارين: آمن البعض بسعي اليابانيين لتشتيت تركيز الأمريكان وإجبارهم على سحب قطاعهم العسكرية البحرية من ميدواي للدفاع عن جزر ألوشان، بينما تحدث البعض الآخر عن إمكانية استغلال اليابان لهذه الجزر للنزول بألاسكا وغزو كل من كندا والولايات المتحدة الأمريكية. في غضون ذلك كان القرار الياباني بإرسال مقاتلات زيرو نحو جزر ألوشان كارثة. في يوم 4 من شهر يونيو سنة 1942 حلق أحد الطيارين اليابانيين ويدعى تادايوشي كوجا، كان عمره 19 سنة، بطائرة زيرو برفقة عدد من زملائه فوق منطقة أونالاسكا
عقب تلقيهم أوامر بقصف ميناء داتش هاربر. وخلال المعركة تعرضت طائرة كوجا إلى إصابة عند خزان الوقود، وأمام عدم قدرته على التحليق لمسافة أبعد اتجه الطيار الياباني الشاب للنزول بجزيرة أكوتان، اللي صنفت من قبل المسؤولين العسكريين اليابانيين كمنطقة ملائمة لعمليات الهبوط الاضطراري. وعند بلوغه جزيرة أكوتان لاحظ تادايوشي كوجا من الجو وجود أرضية صلبة مغطاة بالعشب، فحاول النزول فوق هذه الأرض، لكن العشب أخفى مستنقع وأرض مليئة بالوحل من تحته. وعند نزوله في هذه المنطقة وقعت طائرة كوجا في الوحل عقب تعرضها لبعض الأضرار، ومات الطيار تادايوشي كوجا في الحال عقب إصابته بكسر في الرقبة. وفي يوم 10 يوليو سنة 1942 كانت الولايات المتحدة الأمريكية مع حدث هام سرعان ما غير مجرى الحرب. فأثناء تحليق أحد الطيارين الأمريكان فوق جزر ألوشان خلال مهمة استطلاعية روتينية، لاحظ الطيار الأمريكي وجود طائرة تادايوشي كوجا عالقة في الوحل في جزيرة أكوتان، فأخبر على الفور القيادة العسكرية الأمريكية اللي أمرت بدورها بإرسال فرقة متخصصة لإزاحة الطائرة من الوحل ورفعها بغرض نقلها نحو أحد المنشآت العسكرية بولاية كاليفورنيا لدراستها. وعقب إصلاح الطائرة باشر الأمريكان خلال شهر سبتمبر من نفس السنة بتجربة الطائرة زيرو، وكان الملازم إيدي ساندرز أول أمريكي يقود طائرة زيرو. وبعد عدد من الطلعات الجوية اكتشف الخبراء الأمريكان جملة من نقاط الضعف بطائرة زيرو اليابانية، حيث كانت الطائرة زيرو غير قادرة على أداء اللفات في الجو في حالة تحليقها بسرعة عالية، كما كان تصميم الكربيراتير سيء لدرجة أنه أعاق عمل المحرك في كثير من الأحيان. وخلال الفترة التالية استغلت الولايات المتحدة الأمريكية هذه المعلومات اللي حصلت عليها حول نقاط ضعف المقاتلة زيرو لتضع استراتيجيات جديدة لخوض معارك الجو ضد اليابانيين اللي أنتجوا ما يقارب 11 ألف طائرة زيرو طوال فترة الحرب العالمية الثانية. وبفضل ده نجح الأمريكان في حسم العديد من المعارك الجوية في الأشهر التالية، وكبدوا اليابانيين خسائر فادحة، وهو ما أدى بدوره لقلب موازين الحرب.